طبعا جبنا بعض الملابس للعائله. تعرفون انتم اني العوائل مو كلها، بعض العوائل انا اعرف البيوت اللي ادخلها. يعني هنا مثل خطيه صار له هواية واقع حبيبي، فبيبيته خطيه ودته شالوا له البواري من ايده، مو البواري حبيبي؟ اي، البلاتي. البلاتي شالوا له اياه وكلش تعبان، فيعني فرحناه بملابس العيد شويه. وهنا حبيب قلبي هنا يريد فد شغله من عندكم، شو تريد انت؟ شو تريد يجيبوا له؟ يريد يابا PlayStation يا بنات، اللي عندها مستعمل بالبيت، نظيف تجيب لي اياه، وكل عام وانتم بخير ان شاء الله، عيد فطر سعيد عليكم ان شاء الله حبيبه. كل سنة وكل عام طيب. حبيبه قلبي، وانا ما اقصر، تعرفون. صحة وعافيه. حبيبه قلبي، الفلوس الحلوة هذه لبسه، وانا ان شاء الله بالعيد الجاي عندكم باذن الله. الله يسلمك. والله يبارك بكل من ساعد من صديقاتي الطيبين. رحمه الله. حبيبه قلبي، حبيبتي. هاي مال.